ادلك حميد. ها عندي شغله. شنو؟ اكو بنجلاديش هناك يشتغل بمحل، بشنو نروح نضحك عليه؟ وين قريب هنا؟ عليه من ارقص بالسيارة، العالم تبوع عني. هي صدق والله. شنو خلينا نضحك على بنجلاديش؟ يلا نروح. السلام عليكم. سلام حبيبي. شلونك؟ اهلا. السلام عليكم. اهلا حبيبي. شلونك يا البنجلادي؟ والله زين. اي قلت لك يا البنجلادي. هو هذه؟ اي ايش مالك؟ خوش ولد والله. فقير. تفضلوا صديقي. اقول لك اشتري من هاي الفواكه. تفضلوا. هذا فوق كل زينة. بيش طماطم؟ هذا طماطم الواحد كيلو 1500. 1 كيلو 1500؟ 1500. وهذا البرتقال؟ هم 1500. هم 1500. كله 1500. كله 1500. كله 1500. والله راح تنهبنا نهيبه والله. يلا يلا حط لنا. غالي يا معود. حط لنا، حط لنا كيلو طماطم. كيلو طماطم. ومن هذا؟ يلا حط لنا. حط لنا فواكه. نوحن نوحن. يلا حط. هذا زين مو زين. ايه حط حط عافية. من هذا؟ ايه من هذا. هذا وهذا. هذا؟ ايه هذا. هذا مضبوط. مضبوط. هذا. تفضل. قد يصير؟ 5000. غالي ايش دعوة؟ ايش دعوة؟ هو 6000 اعطيني 5000. 5000 ها؟ ايه. ما كفاية 5000. هذا اي 5000 زرقاء؟ لا لا هذا صفرة. ذاك ربع. هذاك ربع. ذاك ربع حاج كبير هيك خمسة. انا ما معلوم مدير ما موجود. هاي مو خمسة. هذه هذه 5000. هاي 5000. هذيك ربع قشمرونه كبير. اهلا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. يلا مشكورين مشكورين مشكورين. يا اهلا اهلا. برنامج اشترينا هذا بلد. اشي لك طينا 5000. اهلا اهلا. انت صديق انت صديق انتم زبون. تفضلوا. بعد الرجل بعد نشتري. اي بعد. تفضلوا. هذا شنو؟ هذا شنو هذا؟ هذا بلبل. بلبل؟ بلبل. بيش هذا بيش؟ هذا 500. 500؟ 500 هذه؟ يلا طلنا طلنا واحد. طلنا واحد. هذا واحد. هذا واحد. بعد شنو نريد؟ طيب فوق خلينا ناخذ الجهاز شيبسات. يلا يلا فوق. شيبسات و هذا شيبس بيش هذا شيبس؟ هذا كنزات. هذا شيبس. هذا زلمة حاجي. هذا لبن. لبن. كم؟ 5000. كثير كثير. اعطيه الف قشمره. قشمره. والله. يلا اعطيه الف قشمره. هاي خمسة. هاي خمسة. ايه خمسة. معلوم معلوم. بس ديش خمسة شنو نسخة جديدة؟ معلوم. ايه. حبيت شيبس. هذا 1500. دعوة ب1500. ب1500؟ 1500. رجع الباقي. رجع له هاي ب1500. باقي مدير ما موجود انا ما في فلوس. هذا باقي. شكرا. شكرا حبيبي. شنو باقي ناخذ؟ ناخذ لها كيك الزين. هذا كيكة زينة مضبوط والله. بيش هذا بيش؟ هذا 6000. شيء ايش دعوة ب 6000؟ يلا اقول لك هذا بيش هذا؟ هذا كله ربع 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 ربع. يلا يلا هذا ما في بنزين؟ لا لا بنزين ما موجود. هذا محل اكل. طلعك فلوس مو؟ يلا اي فلوس موجود فلوس. فلوس فلوس. شكرا. يلا مشكور مشكور بابا. حبيبي سديد. مشكور. انتم زبون زين. اهلا وسهلا. زبون قفاص. ما في قفاص، هذا زين. قفاص علي بابا. في ناس زين في ناس مو زين، اي والله. اشترك بالقناة ليصل لكم كل ما هو جديد وحصريا من يوميات مبدعين، وشكرا لكم احبائي واعزائي الكرام.